سبحوا الرب تسبيحا جديدا، سبحوا الرب أيها الأرض كلها، سبحوا الرب وباركوا اسمه، بشروا بخلاصه يوم، اخبروا بمجده في الأمم وبعجائبه في جميع الشعوب، لأن الرب عظيم هو ومبارك جدا، معروف على كل الآلهة. تسبيحته في فمي، بالرب تفتخر نفسي ليسمع أهل الدعاء ويفرحون، عظموا الرب معي ولنرفعن اسمه معا. انهد قوتك وهلما لخلاصنا، اللهم اردنا ولينر وجهك علينا فنخلص. هللويا. تعطع السماء ونزل والضباب تحت رجليه، ركب على الشاروبيم وطار، طار على أجنحة الرياح، جعل الظلمة له حجابا تحوط به مظلته. هللويا. أجنحة حمامة معشاة بحلي الفضة، ومن كباها بسفرة الذهب، وعندما يبسم السماوي عليها ممالك يبيضون مثل الثلج في سلمون. هللويا. جبل الله الجبل الدسم، الجبل المتجمد الجبل الدسم، ما بالكم تظنون جبالا مجبلة، الجبل الذي سر الله أن يسكن فيه، فإن الرب يسكن فيه إلى الأبد. عن يمينك أيها الملك مشتملة بلباس معشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. هللويا. اسمعي يا ابنتي وانظري واميلي سمعك، وانسي شعبك وكل بيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربي. هللويا. يسجد له بنات سور يتلقون وجهك بالهدايا أغنياء شعوب الأرض، كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملة بأذيال موشاة بالذهب، مزينة بأشكال كثيرة، يدخلن إلى الملك عذارى خلفها، يدخلن صاحباتها جميعا، يدخلن بالفرح والتهليل، يدخلن إلى هيكل الملك. هللويا. عظيم هو الرب ومبارك
جدا في مدينة إلهنا على جبله المقدس، تتسع كل الأرض بالتهليل، جبال صهيون جوانب الشمال، مدينة الملك العظيم. هللويا. أساساته في الجبال المقدسة، أحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال كريمة قيلت من أجلك يا مدينة الله. آمين. قال أم صهيون تقول إن إنسانا وإنسانا حل فيها وهو العلي الذي أسسها إلى الأبد. ملاك الرب حال حول خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للرجل المتكي العليم. خلق ملائكته أرواحا وخدامه نارا تتقي. الذي جعل مسالكه على السحاب الماشي على أجنحة الرياح. الأشداء في قوتهم السامعين قوله، سبحوه يا جميع جنوده خدامه الصانعين إرادته. باركوا الرب من السماوات، باركوه في الأعالي. لك وأسجد نحو هيكلك المقدس. السماوات تنطق بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه. يوم يقول كلاما ليوم وليلا يظهر علما لليل. ليس من قول ولا من كلام. الذين لم يسمع لهم صوت خرجت أصواتهم على الأرض كلها، وبلغ كلامهم أقطار المسكونة. كلمة للمبشرين بعز القوة وملك القوات هو الحبيب. اعترفوا للرب وادعوا باسمه، بشروا بأعماله في الأمم، اخبروا بجميع عجائبه، افتخروا باسمه القدوس. موت أصفيائه. يا رب أنا عبدك، أنا عبدك وابن أمتك، حللت وساقي فلك أسبح ذبيحة التسبيح. أوفي للرب نزوري
في ديار بيت إلهنا قدام جميع الشعب في وسط أورشليم. عجيب هو الله في قديسيه، إله إسرائيل هو يعطي قوة وعزاء لشعبه، يفرحون ويتهللون أمام الله، يتنعمون بسرور، مبارك الرب الإله. على فخذك أيها الجبار، بحداثتك وبهائك امتد وسر واملوك. تقطع الأفعى وملك الحياة وتكسر الأسد والتنين، لأنه إياي ترجى فأخلصه، أستره لأنه عرف اسمي. خلاص الأبرار من عند الرب وهو ناصرهم، في زمن الشدائد الرب يعينهم وينجيهم وينقذهم من الخطاة، لأنهم توكلوا عليه. فهل يفرح الأبرار بالفرح والصديقون صرخوا إلى الرب فسمع لهم ونجاهم من جميع شدائدهم؟ قريب هو الرب من المستقيمين بقلوبهم، والمتواضع الأرواح يخلصهم. كثيرة هي أحزان الصديقين، والرب يخلصهم من جميعها. الرب يحفظ عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. نور أشرق للصديقين وفرح للمستقيمين بقلوبهم. افرحوا أيها الصديقون بالرب، واعترف لذكر قدسه. البر مثل النخلة يعلو ويكثر مثل أرض لبنان، المغروسون في بيت الرب يزهرون في ديار بيت إلهنا. فم البار يتلو الحكمة ولسانه ينطق بالحق، ناموس الله كائن في قلبه وخطواته لا تزل. قديسوك يباركونك وينطقون بمجد ملكوتك، يصنع إرادة خائفيه ويسمع تضرعهم ويخلصهم. الرب يحفظ كل محبين. افرحوا بالرب وتهللوا أيها الأبرار، افتخروا يا جميع المستقيمين بقلوبهم، فلهذا يصلي لك الأبرار في زمان المستقيم. آمين.
تدركنا رعفاتك سريعا لأننا قد تمسكنا جدا. أعنا يا الله خلصنا من أجل مجد اسمك يا رب خلصنا، واغفر لنا خطايانا من أجل اسمك القدوس. هاليا فليرفعوه في كنيسة شعبه، وليباركوه على منابر الشيوخ، لأنه جعل الأبوات مثل الخراف، ينظر المستقيمون ويفرحون. آمين. أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن إلى الأبد على تقسيم الشهادة. ارعاهم وارفعهم الى الآخر.